كان من باب الأدب، حيث قبل سنوات طويلة أثار اهتمامي أدب الهجرة الأمازيغي، وبدأت في دراسة مجموعة من القصائد الشعرية الغزيرة التي نظمها شعراء أمازيغ بالمهجر. ومن خلال هذه الأشعار استطعت أن أستخلص العديد من الإشكاليات المتعلقة بمعاناة الإنسان المغربي في البلدان المضيفة خارج المغرب. الهجرة هي انتقال مادي فيزيقي للإنسان من موطنه الأصلي إلى مواطن أخرى، إما داخل نفس البلد أو خارج هذا البلد. هذا الانتقال يجعله في مواجهة العديد من التغيرات السوسيو-ثقافية والمظهرية أيضا، حتى في لباسه وفي أنماط وعيه وسلوكه وفي اللسان أيضا. وأتذكر بأن الأجيال الأولى من المهاجرين الداخليين الناطقين بالأمازيغية الذين نزحوا من البوادي المغربية في اتجاه المراكز الكبرى داخل المغرب مثل الدار البيضاء والرباط ومكناس فاس قريطرة يعني طنجة إلى غير ذلك. هذا النزوح الجماعي الذي حدث بعد هدم الحواجز التي كانت تفصل بين القبائل، عندما كانت القبائل تنظيمات قائمة الذات، يعني عسكرية واقتصادية واجتماعية وسياسية، تفككت الروابط القبلية بعد بناء الدولة الوطنية المركزية في المغرب، وقد بنيت ووضعت بنيات هذه الدولة في مرحلة الحماية كما تعرفون، ومؤسسها هو المقيم العام الأول مارشال ليوتي الذي وضع بنيات الدولة الحديثة بجوار بنيات المخزن التقليدي، الشيء الذي أحدث لدينا ازدواجية في الدولة ورثناها بعد 56 حيث أصبحت هذه البنيات متجاورة إلى اليوم. وهذا ما يفسر ازدواجية الدستور، وهذا ما يفسر ازدواجية النظام التربوي المغربي وتناقضاته يعني الغريبة جدا، والتي ما زلنا لم نستطع للأسف الخروج منها. فتفكيك روابط القبلية وبناء الدولة الوطنية الحديثة المركزية، النموذج التقليدي معروف بسياسته في خلق التجانس المطلق واليونيفورميزاسيون أي التأحيد، أدى هذا إلى هجرة كثيفة نحو المدن. وتعرفون أن غالبية سكان المغرب كانوا من سكان البوادي وكانوا من الناطقين بالأمازيغية. في الوسط الحضري المغربي عاشوا نفس الوضع الذي سيعيشه مهاجرون خارج الوطن، حيث أنهم وجدوا أنفسهم مضطرين إلى أن يغيروا الكثير من عاداتهم وسلوكاتهم، واضطروا أيضا أن يعيشوا عقدة اللسان التي يعيشها المهاجر. الأمازيغي المغربي عاش في الرباط وفي الدار البيضاء ما يسمى لونود لا لونغ أو عقدة اللسان، لأنه وجد أن اللسان الذي يستعمله في جماعته الأصلية لا يفيد في الوسط الجديد. وشعر بأن مؤسسات الدولة وكل الأوساط اللي هي تخص الفضاء العمومي بالخصوص تعمل أو يعمل فيها بلغات أخرى، خاصة إما العربية أو الفرنسية أو الدارجة. وشعر بعقدة لسان مرفقة بنوع من الشعور بالدونية الثقافية واللسانية. وهذا بالطبع أدى إلى أحد اختيارين: إما أن يندمج الإنسان في هذا الوسط وأن يتعلم لغات أخرى وأن ينسى لسانه الأصلي وينسلخ من ثقافته الأصلية، وإما أن يحاول تغيير هذا الوضع بأن يحاول فرض الاعتراف بلسانه وثقافته وغير ذلك. واختلف الناس كل حسب المسار الذي اتخذه في هذا المجال. لكن بالنسبة للهجرة خارج البلد فقد حمل المهاجر، أتحدث هنا عن الأجيال
الأجيال الأولى. حمل المهاجر معه الثقافة الأصلية كنوع من العزاء في الوسط المهجري، خاصة في فرنسا، في باريس، في مارسيليا، يعني تذكر بأن أحد المسؤولين الفرنسيين مؤخرا أعلن بأن اللغة الثانية في فرنسا هي اللغة الأمازيغية، بالنظر إلى عدد المهاجرين الموجودين والناطقين بالأمازيغية. فبعد الفرنسية اللغة الثانية بعد الفرنسية هي الأمازيغية في فرنسا. ورغم ذلك لم يتغير شيء لا في سياسة الدولة الفرنسية تجاه المهاجر الناطق بالأمازيغية ولا في سياسة الدولة الأصلية المغرب أو الجزائر. هؤلاء الأجيال الأولى من المهاجرين كانوا يعتبرون الثقافة الأصلية نوعا من العزاء في وسط مهجري غريب بالنسبة لهم، ولهذا كانوا يحملون الكثير من الأشرطة. هذا الكلام مهم جدا عندما سنتحدث عن التحولات التي ستقع في الجيل الثالث من المهاجرين. كانت الثقافة الأصلية تعد نوعا من الرابط القوي مع الدولة الأصلية، ولكن في نفس الوقت نوع من الرابط بين لا كومينوتي أو جماعة المهاجرين، حيث كانوا يعيشون حياة نوع من الكومينوتي التي تشترك في العنصر الثقافي واللساني. وبالطبع لم تكن العقيدة في تلك المرحلة هي العامل الرئيسي الذي يلم لكومينوتي ليميغراسيون. كان العامل اللغوي والعامل الثقافي في تلك المرحلة. وبالطبع ستحدث تحولات كثيرة بين الجيل الثاني والجيل الثالث. ستظهر أزمة هوية خطيرة في أوساط الجالية. أزمة الهوية هذه لم يعرفها الجيل الأول. الجيل الأول كان يسمى عند الفرنسيين مثلا les invisibles. invisibles لأنهم لم يكونوا يشاهدون مباشرة، كانوا أناس يعيشون بين الفوية وبين المعمل أو الشركة، وكانوا يستريحون يوم الأحد، وفي يوم الأحد يقومون بتصبين ملابسهم ويستمعون إلى الأشرطة الفنية ويعدون الطاجين أو الكسكس أو كذا، ويتجمعون في تجمعات كبرى يمرحون فيها ويعيشون لحظات حميمية. لكن الجيل الثاني سيعرف أزمة هوية ناشئة عن وضعية الشباب في الأحياء الهامشية، لابوليو. في الأحياء الهامشية يعني الشباب سيجدون أنفسهم يعاملون بنوع من الميز وبنوع من الإقصاء، الإكسكلوزيون. هذا الإقصاء الذي تعرض له الجيل الثاني والجيل الثالث عمق لدى هذين الجيلين أزمة الهوية التي لم يكن يشعر بها المهاجر. المهاجر الأول، الجيل الأول، كان يعمل من أجل البلد، كان يعمل العام كامل، وفي الشهر الذي يعني يحظى فيه بعطلة كان يأتي إلى المغرب وينفق الكثير من المال ثم يعود ليعمل من جديد، ولكن من أجل البلد. تغير الأمر بالنسبة للأجيال الموالية. ثم حدث تحول آخر يتعلق بدور المسجد أو بوضعية العقيدة لدى المهجر. هذا التغير ظهر فيه فاعل جديد لم يكن موجودا لدى الجيل الأول، وهو فاعل الوهابية العالمية. كما تعرفون العربية السعودية أنفقت 87 مليار دولار في 30 سنة من أجل ترويج مذهبها في العالم، خاصة في الولايات المتحدة وأوروبا. والمشكل أن هذا المذهب الذي تروجه السعودية هو مذهب مرتبط بسياق البادية السعودية، أي بادية نجد، فهو يعكس ثقافة البدو في تلك المكان، ولا يعكس مبادئ العامة للدين الإسلامي، أو لا يعكس روح الدين، بل يعكس بالتالي نوع من التعاملات أو نوع من السلوكات التي هي في الأصل مرتبطة بثقافة بدوية قاسية نوعا ما. ولهذا السبب يعتبر المذهب الوهابي شديد القسوة تجاه الإنسان وتجاه القيم الإنسانية. ولكن بسبب اكتشاف البترول في جزيرة العرب أصبح للدولة السعودية رهان من أجل الهيمنة استراتيجيا، سواء في الشرق الأوسط أو شمال أفريقيا، وهذا الرهان هو استعمال المذهب الديني من أجل الهيمنة استراتيجيا واكتساب دعم لدى كل الشعوب من خلال تكوين